بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. الحقيقة أنا بشكركم على تفاعلكم معايا الكبير الحقيقة في على اللايف اللي فات. الحقيقة كان تفاعل جميل وحقيقة وشجعتوني إن أنا أعمل لايفات كتير جديدة إن شاء الله كل مرة بإذن الله. عايز أتكلم النهاردة عن حاجة مهمة، عايز أتكلم عن القولون العصبي. الحقيقة القولون العصبي ده مشكلة، لأن أي واحد بيروح للدكتور بطنه بتوجعه يقول له أنت عندك قولون عصبي، بالذات لو الدكتور ده مش متخصص. احنا لازم نعرف يعني ايه قولون عصبي، ونعرف امتى اقول انا عندي قولون عصبي. وانا بعتبر المريض ده هو بالنسبه لي هو البرايمري فيزيشن. يعني ايه البرايمري فيزيشن؟ هو الطبيب الاولي، زي ما نقول ايه المريض طبيب نفسه. لازم المريض يعرف امتى لما بطني بتوجعني لا ده مش قولون عصبي، انا لازم اروح للدكتور اكشف. وامتى ده قولون عصبي لا ان شاء الله ممكن استنى يوم يومين اخد حاجه من الادويه اللي كنت باخدها قبل كده للقولون العصبي وامشي الموضوع. طب القولون العصبي ايه تعريفه؟ القولون العصبي هو الم بيجي في البطن. الالم ده بيبقى مصحوب بتغير في طبيعه البراز سواء الامساك او الاسهال. والالم ده برضو ممكن يروح مع ان الواحد يخش الحمام يفضي بطنه. وقد يكون الالم ده مصحوب برضو بحاجات تانية زي الانتفاخ، زي الغازات، زي انك تخش الحمام وما تعرفش تفضي بطنك كويس وتحس ان انت عايز تخش تاني. طيب امتى بقى اقول ان ده مش قولون عصبي؟ لو في حاجه من الحاجات اللي انا هقولها دلوقتي دي كانت موجوده. يعني ايه؟ يعني مثلا لو في سخونيه، ارتفاع في الحراره مع وجع البطن، ده طبعا ده ما ينفعش يبقى قولون عصبي. لو في دم في البراز ما ينفعش يبقى قولون عصبي. لو في انيميا في التحليل ما ينفعش يبقى قولون عصبي. لو في ارتفاع في كرات الدم البيضاء ما ينفعش يبقى قولون عصبي. لو في خسسان، لو في مخاط وتعنية باستمرار ما ينفعش يبقى قولون عصبي. لو الاعراض دي ظهرت في سن كبير اكتر من 50 سنه، يعني ده افتكر يجيله قولون عصبي بعد 50 سنه. لما الاقي اعراض زي كده في سن كبير، جايه في سن كبير اكتر من 50 سنه، صعب ان انا اقبل تشخيص القولون العصبي. او لو العيله بتاعت حضرتك عندها تاريخ من الاورام السرطانيه اللي بتيجي في الجهاز الهضمي، فلما بتيجي حاجه من الحاجات ديت لازم اتوجه انا المريض على طول القطها بدري بدري. لما الاقي كده ما اقولش لا ده شويه قولون عصبي وبتاع واخد لي شويه نعناع ولا شويه ينسون وهبقى كويس. لا، لقيت اي حاجه من العلامات دي اللي احنا بنقول عليها ريد فلاج ساينز، اللي هي علامات الرايه الحمراء او العلامات المزعجه. العلامات دي لما تشوفها انت يا مريض، انت على طول تقول انا هروح للدكتور على طول واكشف واشوف ايه النظام. فمش اي وجع في البطن يا جماعه يبقى قولون. خدي بالك برضه من حاجه تانية، لما يجي لك وجع في بطنك برضه ممكن يبقى المصدر حاجه تانية غير القولون. يعني من الحاجات برضه اللي بتبقى مخفيه عن ناس كتير، وياما جاني عيانين كانوا فاكرين نفسهم عندهم قولون، طلع عندهم حاجه تانية خالص زي حصوات المراره. حصوات المراره ممكن تعمل لك الم، والالم ده خلي بالك ما بيجيش على المراره نفسها، ده المراره بتسمع الوجع بتاعها في فم المعده. فالمريض ده بيجي وهو متخيل نفسه عنده يا اما حاجه، يا اما عنده قولون يا اما عنده قرحه في المعده. ولما بيجي المريض دوت نكشف عليه بالسونار. عشان كده السونار ده جزء اساسي من الكشف، ما تكشفش على دكتور ما عندوش سونار. بنكتشف ان هو عنده حصوات في المراره، ويطلع التشخيص حاجه تانية خالص غير اللي جاي لنا بيه. لا طلع لا فيه قرحه ولا طلع ان كان فيه بتاع دوت قولون عصبي ولا حاجه. فالكلام ده مهم قوي. ليس كل وجع في البطن مصدره قولون، وليس كل وجع في البطن هو قولون عصبي. دي الرساله اللي انا عايز اوجهها لكم النهارده من الدردشه دي. لو سمحت واخد بالك. عشان كده الدكتور اللي بيجي له المريض، ما احنا مشكلتنا في القولون العصبي حاجه مهمه قوي على فكره يا جماعه، ان احنا ما عندناش تيست ليه. يعني انا ما اقدرش اعمل اختبار مثلا دلوقتي اقول ده قولون عصبي، ما عندناش الاختبار ده. هو التشخيص بيتم عن طريق الاعراض مع بعض التحاليل الجانبيه اللي احنا بنعملها عشان نطمئن ان ده مش قولون عصبي. ايه التحاليل الجانبيه اللي احنا بنحب نعملها اللي بتطمنا؟ يعني لو الكلام اللي انا قلته لكم ده الم في البطن وتغير في طبيعه البراز سواء الامساك او الاسهال زي ما احنا قلنا، الكلام ده بيجي للمريض ده تقريبا 12 اسبوع في السنه عنده القصه ديت، سواء كانت متتاليه او منفصله، والموضوع ده موجود عنده. لازم اعمل شويه حاجات اضافيه سبورتيف، تحاليل اضافيه زي صوره الدم، فعشان لو اطمن المريض ده ما عندوش انيميا، ما عندوش ارتفاع كرات الدم البيضاء، اعمل له سرعه ترسيب، اعمل له CRP بتاع الالتهابات،
اعمل له بعض الحاجات بتاعت الغده الدرقيه لو في اسهال وانا شاكك في غده درقيه بزياده. يعني في بعض التحاليل الصغيره كده بتتعمل اللي هي بتطمني مبدئيا ان ايه، ان مفيش حاجه خطيره. فزي ما احنا قلنا، ودي اخر رساله برضو بكررها تاني، مش كل وجع في البطن يبقى قولون عصبي، ومش كل بتاع دوت وجع سببه قولون يبقى قولون عصبي. ده ممكن يطلع الف حاجه غير قولون عصبي تعمل الم في البطن، مليون الف حاجه. ودايما نفكر نفسنا بالعلامات الخطوره اللي هي الريد فلاج ساينز اللي احنا قلنا عليها، اللي هي ايه؟ اللي احنا قلنا السخونيه، اللي احنا قلنا الخسسان، اللي احنا قلنا الدم في البراز، انيميا، ارتفاع كرة الدم البيضاء، ارتفاع في دلائل الالتهابات. كل لو عنده مريض اكتر من 50 سنه، لو عنده فاميلي هيستوري، لو عنده يعني في العيله حد عنده سرطان في الجهاز الهضمي، كل الحاجات دي لازم، العلامات دي مهمه قوي. لو في اي حاجه منها لازم تروح للدكتور على طول وتكشف وتشوف ايه سبب المشكله، وما ترميش دايما على القولون العصبي وما تسمعش كلام اي دكتور غير متخصص تروح له بوجع في البطن يقول لك ده قولون عصبي من غير ما يكشف ويعمل سونار ويعمل التحاليل التكميليه عشان يطمن ان ده قولون عصبي. اتمنى تكون الرساله دي وصلت. ان شاء الله يعني نتقابل في لايفات تانية. انتوا شجعتوني، ان شاء الله كل ما الاقي الدنيا لذيذه كده ورايقه اعمل لكم لايف جديد ان شاء الله. يلا سلام عليكم.